اي واحد كيكون مريح مع ولادو صغار وكيتفرج في هاد خينا، ولا اي وحده كتكون كتفرج مع ولادها اولا متبعاه هاد خينا قدام ولادها وصغار، ديري في البال ديالك بان ولادك في يوم من الايام غيوليو كيشبهوا لهذا، غيوليو اكثر من اللوبيات. اوكي، هذه نصيحة للامهات والازواج اللي كيكونوا كيتفرجوا في هذا الشخص هذا اولا متبعينه. ديروا في بالكم بانه غيجي واحد النهار ولدك غيولي لوبيا بحالو، حيت غتكوني انت السبب في تعاسة الحياة ديالو، حيت كنتي كتفرجي قدامه في هاد اللوبيا هادي. وهذه نصيحة للجميع اللي بغى يدير بها واللي ما بغاش. تحياتي لكم.